السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم أقراص الزنجبيل لعلاج آلام الحلق والسعال. نجيب طاوة ندير فيها زنجبيل مطحون، ربع عيدان قرنفل، كاس سكر، نص كاس ماء، مغرفة كبيرة عسل النحل، عصير نص حبة قارص. نخلطهم مليح نديهم فوق النار حتى يخثر الخليط ويتكرمل. خليط اللهنا راهو واجد. نحي عيدان تاع القرنفل نفرغه فوق ورق الزبدة، وبعد ما يبرد نذرذر فوقه سكر كلاصي. الأقراص تاعي راهم واجدين، نتمنى ينالوا إعجابكم.